Salut tout le monde. Aujourd'hui, ما جيتش باش ندير une capsule vidéo sur les chapitres que je donne dans ma chaîne ou là. Non, جيت pour un autre objectif. جيت باش نهضر على هاد la situation اللي عايشين actuellement et surtout pour les élèves. Pour les gens اللي عندهم des études à faire. جيت لهم نهضر pour partager des conseils. Donc pour cela, je te demande de partager au maximum. Pour la simple raison. Les conseils اللي غنعطيك هنا غتحاول تبارطاجيهم لان غيكون عندك plus d'influence على لي زامي ديالك اللي كتعرف ولا لي زامي ديالك اللي كتعرفيها مادموزيل. انا اليوم هنا باش نعرفوا كيفاش نجيريو هاد لا سيتوياسيون اللي كنعيشو ensemble. Nous sommes dans une phase où la pandémie ديال كورونا اكتسحت العالم كله حتى هنا في المغرب bien sûr. On commence à souffrir de la pandémie. كيبان لي بان tout le monde كيدير l'effort ديالو. السلطات كدير l'effort ديالها. Les parents ديالنا كيديروا les efforts ديالهم. مي حتى حنا خصنا نديروا les efforts ديالنا. لأن حتى حنا عندنا des objectifs à atteindre. Les objectifs ديالنا c'est quoi؟ هو ننجحوا في الامتحانات ديالنا. نكملوا les études ديالنا après إن شاء الله. Mais je vais parler d'une chose. أن هاد la vidéo sera divisée en deux parties. La partie الأولى شنو هي؟ نهضروا علينا حنا إنسان شنو كنعيشوا في هاد اللحظات كيفاش خصنا نتعاملوا مع هاد اللحظات. والدوزيام بارتي ديال هاد لا فيديو سي كوا شنو هي لا استراتيجي كون دوا سويفر باش نحاولوا نقراو كوريكتومون في هاد لا بيريود اللي هي كتسمى لي زيتود بار كوريسبوندونس. افون بانديمي كنا كنمشيو ليكول، كتمشي للليسي، تشوف لي زامي ديالك، تشوف العشران ديالك، تضحك، تلعب، تسافر، تلعب كرة، كل واحد وشنو عزيز عليه يدير. ولكن دابا نو، ولينا في الدار. دونك غير لونفيرونمون تبدل، ولكن خصنا ما نساوش بان عندنا توجور لو ميم اوبجيكتيف اللي هو ريوسور هاد لي زيتود ديالنا. بيان سور قبل كنا كتمشي ليكول، عندك البروف ديالك، لي بروف ديالك، كتكومونيكي مع لي زامي ديالك، عندك بزاف ديال لي مويان، ولكن كانوا على الاكستيريور. كتخرج باش تقلب على لافورماسيون، كتخرج باش تفوج على راسك. دابا لا، خصك تقرا شي توا، تفوج على راسك شي توا. هادي هي لا ديفيرونس. غير لونفيرونمون تبدل. avant كان عندنا ان انفيرونمون كبير اللي هو الشارع وليكول البي ديالنا كامل، لو موند كامل الا بغينا نمشيو ليه على حساب لي مويان ديال كل واحد. مي دابا نو، نو سوم شي سوا، ولكن راه لو ميم اوبجيكتيف. سي كوا؟ سي اتاندر انني ننجح في الباكالوريا ديالي، ننجح في لي زيتود ديالي، ابوتي لكاع لي سوي ولا لي ديزير اللي كنحلم بيهم، والطموحات ديالي باش نربح الباكالوريا ديالي باغ اكزومبل، على اساس سواء نكمل هنا في المغرب ولا نمشي برا ولا. كان عندنا بزاف ديال الطموحات، ولكن الحمد لله حتى دابا راه باقيين. غير لا سيتوياسيون جاتنا شويه بيزار. علاش؟ لان افون كنا كنخرجوا عندنا نديرو هادي. دابا لا، حنا في الدار، ولكن راه لو ميم اوبجيكتيف. الوغ الحاجه الاولى هي صحتنا تو دابور، لان هي الكابيتال اسونسيال ديالنا. هو بنادم يكون في صحته مزيان. باش تكون في صحتك مزيان خاصك تاكل مزيان، ناس مزيان، يكون عندك الانرجي بوزيتيف، ما تكونش بيسيميست، يكون عندك دي زوينين، على اساس
تكون bien portant tout d'abord. عاد تشوف اشنو خصك دير باش تنجح في لي زوبجيكتيف ديالك، باش تنجح في حياتك. الوغ هاد لي كونساي اللي غادي نعطيك اللي غادي ينفعوك نتا ولا بارطاجيتي لا فيديو غادي تنفع بها d'autres personnes. Alors comment je vais faire باش نقرا، باش نتبع لي شابيتر ديالي، باش نتبع لي ماتيير ديالي. الحمد لله عندنا بزاف ديال لي مويان، وعندنا بزاف ديال لي مويان دو كومونيكاسيون. واتساب، عندك فيسبوك، عندك اليوتيوب، عندك دوطخ مويان على اساس باش تبارطاجي لي كونيسونس اي لي ريسيفوار. تناقش مع صحابك، تناقش مع الاستاذ ديالك، تناقش مع تو الموند على اساس انك تنجح. الوغ باش تنجح باش تكون هنا فراسك، تكون une personne forte avec une personnalité forte. باش تكون عندك une personnalité forte خصك تكون زين، تكون bien dans ta peau كما كنقول. مي بون كاين شي واحد غيقول تيان نو هاد لا بيريود نو ديال كورونا دابا راني في الدار، لي زيكزامان ما غيكونوش، غتكون اني بلونش. نو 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 غلط ولا غلطه. لي زيكزامان ان شاء الله غيكونوا، البكالوريا غتكون، لي زيتود ديالنا غنكملوهم فاسيلمون الا بغينا. تو ديبون دو نو اشنو بغيت انا. اما باش تقول تيان لا فوت دي زوتر لا، هادي نو، هادي بالنسبه لين بيرسون اللي كتقول تيان هذا سي فيبل هادي كوم بيرسون. انا جو بارل او جون اللي هما كي سون اوبتيميست، كي سون سيريو، كي فول ريوسير هاد لي زيتود ديالهم. دونك بور لي ريوسير quelles que soient les conditions, et comme on dit, si on veut on peut. إلا بغينا راه نوصلو، ما بغيناش عندنا بزاف ديال لي زيكسكوز. وهاد لا كاتيجوري ديال لي جون هي اللي خصها نورمالمون ندير بوكو ديفور. اما لي جون اللي هما سيريو راه فاسيلمون فون سادابتي افيك سات سيتوياسيون اللي هي بالنسبه ليا سي نورمال اون فيت دو كونت، لان كتحمينا تو دابور، تحمينا حنا باش نبقاو عايشين، باش نوصلوا ان شاء الله لي زوبجيكتيف ديالنا. هذا هو الهدف ليسونسييل بور لانستون. اي بيان سور راه عندنا لي زيتود ديالنا. كومون فير؟ تو دابور عندي كاع لي مويان، عندك اليوتيوب، عندك الواتساب، عندك فيسبوك. دونك لا دوكيومونطاسيون اللي هنا بارتو، عندك لي ليفر، لي دوكيومون اللي عاطينك الاستاذ، اللي عاطينك الاساتذه ديالك. بهاد لي مويان كلهم tu peux avoir ce que tu veux على اساس باش تنجح في l'objectif ديالك، mais surtout avec une bonne organisation. L'organisation est très importante. أن في les conditions normales كانت عندك واحد 30 ساعة، 33 34 36 ساعة في السيمانة اللي كتقرا فيها. الوغ دابا انت شي توا ما يمكنش دوز 24 ساعة كلها ناعس ولا فايق كتفرج ناسي القراية، tu partages n'importe quoi وكتقول تيان راه حتى تسالي هاد لا بانديمي وغادي نقرا. لا، ما تنساش راه كاين بزاف ديال لي جون دابا اللي هما شادين ورقة وستيلو، قاعدين كيقراو، قاعدين كيشوفوا لي ماتيير، اشنا هما لي شوز اللي باقيين ليهم، اشنا هما الحوايج اللي فهموهم كوريكتومون، اشنا هما لي لاكون اللي كانوا عندهم كيكوريجيوهم، وكيدير ان بلان داكسيون. لان باش دير ان بلان داكسيون هذا هو لو بلوز امبورطون. دير اورغانيزاسيون ديال توت لي ماتيير. هذاك الشيء اللي قريتو افون نكون ديجا اسيميليتو تيان دون توت لي ماتيير. من بعد غدير ان بلانين
ديال لا جورني ديالك كامله. تفيق الصباح باغ اكزومبل غتفطر، tu te reposes، تشوف شي حاجه هكذا هادي، طلع ما يدار، تشوف فيسبوك، تشوف اليوتيوب، انستغرام، سناب شات، يعني تشوف شحال سافا كوتي واحد 1 heure ولا شي حاجه. الوغ tu commences ton travail. commence ton travail عندك واحد 2 heures 3 heures maximum، تغدا مع راسك ترتاح تاني دير لا سيست. Et après tu commences à faire des exercices, des révisions, communication avec les profs ديالك، communication avec les amis، les chaînes كما كنقولوا، على اساس باش تراسي واحد لوبجيكتيف كوتيديان و ان اوبجيكتيف hebdomadaire كوتيديان ديال نهار واحد، hebdomadaire ديال توت اون سيمين. كوم سا ملي غيجيك الويكاند غيكون بحال ويكاند عادي، كترتاح فيه، تفوج على راسك، تفرج، طلع ما يدار. ولكن جانسيست سي سور لورغانيزاسيون. Alors هادو سي parmi les choses essentielles à faire. Une bonne stratégie غتعطيني automatiquement une réussite، c'est sûr، c'est sûr. إلا كنت غنخدم غير n'importe comment، le résultat, je ne vais pas aboutir avec le résultat que je souhaite. Parfois, les souhaits ديالنا كيكونوا كتر من les efforts ديالنا، وهذا هو le défaut. Non. خاص pour atteindre واحد des objectifs اللي هما طالعين بزاف، حتى les efforts ديالي خصهم تما يتبعوا هذوك les سميتو هذوك les objectifs que je fixe. بغيت des objectifs زوينين، نجيب des très bonnes notes، une très bonne moyenne baccalauréat، décrocher واحد ليكول زوينه، دير واحد لو كورسوس زوين. دونك هادشي كلشي باش الواحد كيتمنى، كيبقى كيتمنى. ولكن pour réaliser هذوك les rêves ولا لي سوا ديالنا خصك دير ان effort. و سي سامبل، غير خصنا نكونوا هنا في لا تيت، نكونوا بيان، نكونوا عارفين شنو باغيين. لأن لو طون باس، نهار على نهار الواحد كيضيع في وقته. غيجي ان جور غنرجعوا لا سيتياسيون نورمال ان شاء الله لو بلو فيت بوسيبل، هادشي اللي كنتمناو كاملين. الوغ غتلقى دو كاتيجوري. واحد لا كاتيجوري دوزات هاد لا بيريود وقرات فيها مزيان، ارتحت فيها شويه، بخير وعلى خير. كاينين اوتر كاتيجوري غتندم، ولكن لو باسي لداز ميمكنش نرجعو. دونك il vaut mieux، je vous conseille mes chers، كنهضر معاك دابا بحال خوك كبر منك، بحال عشيرك، بحال صاحبك، بحال باباك، بحال ان ممبر دو لا فامي اللي باغي لك الخير. لان ان شاء الله غادي نرجعوا، سي سور نرجعوا اون بون سونتي، ونرجعوا ديجا on a profité de la période في les études ديالنا. Et je vous remercie. À la prochaine. Portez-vous bien. Bye bye.